corruption kills. Yes, it cannot heal. Cannot heal itself as a canker worm that has eaten deep and deep into politicians. لأن الموسيقى هي واحدة من أهم الأساليب المؤثرة في حياة الناس، نظمت مؤسسة البنك الدولي بالتعاون مع عدد من الجمعيات الأهلية حول العالم مسابقة دولية لمكافحة الفساد عبر الإنترنت، وتقضي بتقديم شباب من دول مختلفة لفيديو كليب مصور يحكي عن ظواهر الفساد المستشري في بلادهم بهدف زيادة الوعي وتعزيز مبدأ الشفافية والمساءلة. الهدف منا انه تجمع فيديوز عاملينهم شباب من مختلف بلدان العالم بيتطرقوا لموضوع الفساد وبيجربوا يقنعوا شباب اخرين انه يفوتوا بهيدي الحرب، اذا بدك الحرب السلميه ضد الفساد. أوفيوني فاميلي فرقة من كينيا عكست في أغنية الخدمة للجميع حالة الفقر والبطالة الناتجة عن سوء استغلال الحكومة لموارد البلاد العامة. وفي إنتاج لبناني مصري قدم زيد حمدان أغنية إصلاحات للشابة المصرية مريم صالح، وتتحدث عن أن الفساد السياسي يولد فسادا اجتماعيا. حالة الفقر اللي بتعيشها بعض الناس بمصر بتخليهم يتجهوا على أشغال ممنوعة، يعني التهريب يعني أمرار المخدرات أو السرقة، يعني كل الناس اللي عايشين يعني الفقراء بيكون هذا الحل الوحيد لألون. إن شرك هو شري وإن جوعك قط بري، وإن شرك هو شري وإن جوعك قط بري، بس بعد التعري يتقيك برد الحجاج. أفريكا أغنية من إنتاج سوداني كولومبي تحدثت عن حقوق الطفولة المهدورة ومعاناة اللاجئين ومستقبل الشباب الضائع في إفريقيا، وهي القارة التي نالت الحصة الأوفر من الكليبات المقدمة. ومن أوروبا قدمت فرقة زيم الفرنسية أغنية أعتقد ذلك، والتي تحكي عن الفساد الداخلي وتحديدا عن ظاهرة السرقة المستشرية في البلديات والإدارات وعن هدر المال العام. مئة وستة فرق تقدمت في إنتاجها حتى الآن، على أن تختار لجنة تحكيم دولية ثلاثة فائزين للمشاركة في المنتدى العالمي لمكافحة الفساد الذي سيقام في نيروبي في 27 من أبريل المقبل، حيث سيتم تأسيس شبكة تواصل اجتماعية دولية للعمل على مكافحة الفساد ومنعه. وقد دعت الجمعيات المعنية في بيروت والعالم الشباب للتقدم عبر الويب سايت anticorruptionmusic.org بإنتاجهم الموسيقي بهدف نشر التوعية حول تأثير الفساد على التنمية في بلادهم، لعل الموسيقى لغة الروح تنجح في التأثير بالجيل الصاعد حيث فشلت الأرقام والتقارير. ماي عبدالله لـ MBC في أسبوع بيروت. Together against corruption. Kunasawa, kunasawa. Together.